البتر ميلك اللي هو زي مخلل الحليب، او الحليب لما يفصل عن بعضه يصير شوي ثقيل، بصير زي اللبن. فراح نعمله اليوم احنا لعدم توفره بالسوق عندنا، واذا موجود بيكون صراحه سعره غالي، ما بيكون سعره افوردبل. اوكي. فبننزل حليب وبننزل عليه الخل الابيض، وبنتركه لما يفقس الحليب، ولا بنسوي فيه شيء ثاني. بنخليه على جنب هون، وبخليه ليفقس الحليب ويصير عندي زي اللبن، بس بيكون قوامه اخف من اللبن. اللبن بيكون كثير ثقيل، هذا بيكون شوي اخف. الكورن فليكس بنجيبه من غير فليفر ومن غير سكر. زمان عن كورن فليكس. اوف زاكي مع كاسة حليب. عندي هون سميد ناعم، هذا سبب القرشه الحلوه كمان. اوكي. فعندي هذا الحار، هاي الشطه البودره. ايوه. كمان واحده. كمان واحده، يلا. وبحب البابريكا كمان، بتعطيني طعم كثير زاكي مدخن. زاكي البابريكا. هلا رح ننكه كمان النقعه تبعت الدجاج. راح احط بودره ثوم. تمام؟ اوكي. وبدي قفشه ملح كمان شوي، عشان انه هذا مش راح يروح كله على الدجاج، راح يغلف جزء منه، فبدنا نكون نتاكد انه ملوحته ممتازه. اوكي. وشويه فلفل اسود. راح اشغل ونطحنهم لما يصير قوامهم مش بودره، بدي شوي يكون خشنين. يعني مش هيك، كمان شوي بده. هاي النعومه اللي بدي اياها. شوف كيف هيك. هلا رح امسكهم من هون بنفس الجاط اللي راح احط فيه. احلى ريحته. حلوه الكاين بيبرز لطيفة كثير. بلش يفصل يا جماعه، شايفين هون؟ هي في مي صار على الوجه، طلع. يعني لما نعمل زي هيك صار زي اللبن، بطل حليب. شايفين؟ اوكي. هذا هو البتر ميلك. راح احط برضه بودرة ثوم. زاكي بودرة ثوم. راح احط برضه حار، بدنا حار. ما بدكم حار تستغنوا عنه باي ذا، مش اجباري. يما جايك بقصيده بعد الفاصل، بس انا بدي اقراها بدي 6 ساعات. عندي البابريكا المدخنه اساسيه، بتعطيني نكهه كثير زاكيه. وعندي قفشه ملح، كمان شويه ملح. وعندي فلفل اسود هيك. ايوه. هلا يا سيدي العزيز، خلي لي هاي هون برجع بستعملها. نجيب هدول هون. طب احنا بدنا نطلع فاصل، بتحب في شيء بدنا ولا تحريك بس؟ بدي احركهم. رح يكون قوامه ثقيل شوي عندي، هو هذا اللي وجدته اياه. هلا هذا القوام بدي اياه. اوكي. نحرك ونتاكد كل شيء داب وتوزع مع بعض. العزيز هي الدجاج، انا بالعاده بستعمل ثايز يا جماعه، اللي هي فخذه الدجاجه اللي فوق. الفخذه اللي فوق مش الدرام ستيك. هاي بس بننظفها، بحب انقعها بشويه ملح ليمون، بعدين بغسلها، بعدين بنشفها كثير منيح، وبننزلها فوق الخلطة اللبن. عندي هون خلطة اللبن صحية 100%، ممتازة جدا، ما فيها أي نوع دهون. الدهن الوحيد اللي راح استفيد منه اللي هو دهن الجلدة تبعت الدجاج. اوكي. يعني هذا هو الشيء الوحيد اللي ممكن اللي فيه فات. والزيت اللي راح احطه على الوجه راح ارشه مية مخلل الخيار. هلا هي الدل المخلل الخيار مع الدل اللي هو مع الشبت بيجي بنباع بالسوق. فهذا بيعطيني طعم كثير رهيب للدجاج المشوي، الدجاج المقلي، بس هو هنعمل مشوي اليوم. فهذا حبيت الفكره بصراحه. راح احط تقريبا معلقتين بس هيك. يفضل ينترك اقل شيء ساعتين، ويفضل قبل بليله. اذا عندنا وقت كان وسويناها قبل بليله بالثلاجه، لفيناها وحطيناها بالثلاجه، كثير تفرق معكم يا جماعه الخير. الدجاج نفسه بيطرى طبعا، وبصير اذكى وليفل اخر. صح. يعني مرات كثير بجوز ناس بتجرب وصفات بقول لك ما طلعت لهالدرجه قويه والى اخره، بيستقلوا 60% وصححني صح. شيف، الطعم بفرق 60% بجوز. 100% طبعا. المارينيشن قبل بليله، كل المطاعم يا جماعه الخير كلها بتظبط المارينيشن والنقعات كلها قبل بليله، ما في شيء بنعمل هلا. خاصة الدجاج زي الاسفنجة، فبيسحب كل النكهات اللي بتحطوه فيها. وهاي كثير مهمة للشوي عشان ناخذ القرشة الزاكية. نحاول نحطه على الشبك. بنحط صينية تحتيها فويل عشان ما نوسخ الصينية، عشان نكب الفويل ما نصفي بالاخر ما يصفي بالاخر عندي الصينية كلها شيء محروق واسود من تحت. صح. فالفويل بس بنلفه بنكبه بضلها صينية نظيفة عندي. بنحط فوقيه شبك. هي عندي هون. راح ارش شوية زيت على الشبك عشان نحاول انه ما يلزق الدجاج قد ما نقدر. هذا طبعا زيت مش محسوب من الزيت جوا الاكل.
زي ما هي هيك، بس بنزلها بالايد. هاي كمان تريك لذيذه لما تسوي دجاج. الايد المبلوله خليها مبلوله، والايد الثانيه للمكونات الناشفه عشان ما يصفي في عندي عجين على ايدي. تمام، شوف هاي بضلها ايدي ناشفه، ما بتصفي ايدي معجنه وايد مش معجنه. حبيت الفكره. نمسك هذه هيك بس بنقلبها شوي بالخلطه الناشفه، وبمسكها وبحطها عندي. طب السؤال قوي صديقي، الشبك شو هو؟ قد ايه بدهم بالفرن وقت؟ ما بياخذوا كثير، يعني من 35 ل 40 دقيقة بزوز. يعني بنلحق ناكلهم بالحلقة؟ لا طبعا بناكلهم، عشان هيك سويت لك اياها يا زلمة. ما بتفهمني يا زلمة. ايوه ما سويت لك اياها هلا عشان تلحق تاكلهم بالحلقة. أيوة. حتى ناكلهم انا وياك، ونور جهاد كمان بتكون معنا. عاملها اياها هيلثي عشان انا اكل، نور اذا حابة تاكل اهلا وسهلا. طبعا انت المهم بزوز. فراح امسكهم هون، اصفتهم على الشبك، نحاول نترك شوية مسافة بيناتهم عشان الهواء يدخل بين الدجاج. اوكي، هي كاميرتنا. الدجاجات هون سيدي العزيز تزيتوا، رشينا عليهم زيت زيتون اذا بدكم عشان صحي اكثر. بس انت رشيت بتر هلا صح؟ بتر. ليش تغشش الناس يا زلمه؟ اسف. حطينا زيت زيتون. زيت زيتون بيعطي على بتر شوي. طيب بترش عليه زيت زيتون، بعدين بدخلوه على الفرن درجه حراره 200 تقريبا من 20 تاخذ معنا من 35 ل 40 دقيقه. درجه حراره 200، وبالنص بنقلبهم، او اذا حطيناهم على الرف ما في داعي نقلبهم، الهواء راح يدخل بيناتهم فما بصير عليهم اي مشكله. راح امسكهم اول شيء، انا في عندي رفين فوق بعض، داخل الصينيه لحالها اول شيء. نحطها تحت الهذا تبعك، وهذا هيك. وبعدين راح اجيب هذول اطلعهم، عندي هذول الرفوف رهيبين، احطهم هيك. سلام، تكنولوجيا. يا سلام، عجبتني الوقفه هون بصراحه. حلوه حلو هيك متركب مريح. وبعدين راح امسك هذول. شو هذا الاختراع؟ اول مره بشوفه. لذيذ، انا اكتشفت اليوم هذا. لا والله. والله ما بعرف انه عليك سوالف. فهذه هيك، بعدين تكنولوجيا، حطها هيك سموث. وهلا الدجاجات بشروطن فوق شو اسمه، فوق القصدير، ولا حرقنا الصينيه ولا حرقنا الفرن ولا وسخنا الدنيا. بنسكر وبنخليهم يستووا على راحتهم مع مروحه. راح اعمل زي حركه الاير فراير. ايش؟ زي كانه اير فراير، اللي ما عنده اير فراير يعني صفى بالاخر هذا الخيار البديل. بنشغل المروحه عشان الهواء يوزع عندي الحراره بالفرن، بصفي عم بتنشف وبقرش من كل مكان، ومن جوا بصفي ما عم بنشف، بيكون جوسي لساته. طب تعال جنبي بدنا نغني هابي بيرثداي تو يو. اخر ربي والله طلع الغالي فوق، انزل لي بسرعه لو سمحت. لبنه، مية مخلل خيار، بقدونس، بلو تشيز راح افتفتها معها، بودرة ثوم، وبنحركهم وصار عندي الدب تبع الدجاج جاهز. ولا احلى من هيك. شوف كيف